السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول نكمل العبارات اللي كتستعمل في الحياه اليوميه بالنسبه للغه الفرنسيه. هاد العبارات كتخول لكم انكم تعرفوا اكثر على اهم العبارات اللي كتستعمل واللي تقدروا توظفوها نتوما في لا كومونيكاسيون او في الحوار ديالكم مع الناس. دونك دابا انا بغيت نقول شي واحد مثلا ساتونتين، يعني اطيح الشتا، يعني كتحس بان الشتا قربت تطيح. اذا شنو غتقول باللغه الفرنسيه؟ ساتونتين المعنى ديالها باللغه الفرنسيه هي il va pleuvoir. il va pleuvoir. il va pleuvoir. il va pleuvoir المعنى ديالها هي ساتونتين، اطيح الشتا، ساتونتين. بغيتي تقول مثلا لشي واحد أراك لاحقا، أراك لاحقا، أراك لاحقا يعني نشوفك من بعد، نشوفك من بعد. أتقولو on se voit plus tard. on se voit plus tard. on se voit plus tard. on se voit plus tard المعنى ديالها هي أراك لاحقا. إذا ملي تبغي تقول شي واحد ساتونتين أو طيح الشتا غتقولو il va pleuvoir. il va pleuvoir. ملي تبغي تقول شي واحد نشوفك من بعد ولا أراك لاحقا غتقولو on se voit plus tard. مي في النطق ديك السي ما كتنطقش، كتقول on va plus tard on va plus tard on va plus tard. لي فرونسي كيقولوا on va plus tard، شي عاد يقولوا on se voit plus tard، دونك كتجي شويه ثقيله. كيقولوا on va plus tard on va plus tard، يا أراك لاحقا أو نشوفك من بعد. بغيتي تقول شي واحد مثلا لا مشكله، ما عنديش مشكله، لا مشكله، اذا شنو غادي تقول له باللغه الفرنسيه؟ لا مشكله، با دو بروبليم، با بروبليم، با دو بروبليم، با دو بروبليم، با دو بروبليم. دونك في النطق كتقول با بروبليم، حتى ديك دو تقدر ما تنطقهاش، او با دو بروبليم، ماشي دو كتقول د، غير د ديك او ما كتنطقش. با دو بروبليم يعني لا مشكله. الا بغيتي تقول شي واحد الامور بخير يعني الامور غاديه مزيان، دونك شنو غادي تقول باللغه الفرنسيه؟ الامور بخير. الامور بخير يعني ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance. d'importance. ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance المعنى ديالها هي الامور بخير. ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance. دونك الا بغيتي تقول شي واحد ساتونتير غتقولو il va pleuvoir. il va pleuvoir. بغيتي تقول شي حد أراك لاحقا غتقولو on va plus tard. on va plus tard. on va plus tard. on va plus tard. بغيتي تقول شي واحد لا مشكله تقولو pas de problème. pas de problème. شي حد بغيتي تقول له الامور بخير غتقولو ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance. ça n'a pas d'importance بحال هكا ça n'a pas d'importance et ainsi de suite. دونك غنوقف هنا. بطبيعه الحال ما كنبغيش نطول لكم الفيديو او ندير لكم بزاف د العبارات باش ما تملوش من الفيديو. كنحاول ندير لكم فيديو قصير فيه بعض العبارات باش اول حاجه ما تملوش من الفيديو، وثاني حاجه يدخل لكم هاد العبارات دغيا. يعني مثلا دابا انا درت لكم 4 عبارات هادو تقدر ملي تشوف الفيديو اون فوا تشوفوا تحفظوهم ديك الساعه بلا ما عاد تبقى تقلب، حيت الا درت لكم بزاف د العبارات في الفيديو الدوخو تقدروا ما تقبطوهمش كاملين، يعني خاصكم تكتبوهم وعاد. اما اذا درت لكم غير شويه فهذا غيخليكم انكم ما تملوش من الفيديو، اي اون بلوس انكم في داك الفيديو نتوما كتفرجوا تقدروا تقبطوهم ديك الساعه. يعني ما تجي فين تخرج من الفيديو ديالي تتكون قبطتي هذا 4 د العبارات اللي عطيتك، اللي هو il va pleuvoir ساتونتير، on voit plus tard اللي هو اراك لاحقا، با دو بروبليم هي لا مشكله، و ça n'a pas d'importance هي امور بخير. دونك جيسبر كو تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إلا استفدتوا ما تنساوش تبارطاجوه مع أصحابكم، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا على التتبع.